صافي نقطه بالعرق واحد السخانه راهي انكرويابل. وين راني قاعده ما كاش كليماتيزور. حبيت ريبوندي برك على اون كيسيون توجور سقسوني علاش تقعدي في هاد الكوينه. تقعد في هاد الكوينه باسكو نلقى روحي اليز. توجور سقسوني علاش تقعدي في هاد الكوينه. تقعد في هاد الكوينه باسكو نلقى روحي اليز. هذه الحاجه الاولى. دوزيامون ليكليراج بيان باسكو عندي لهنايا رينغ لايت تاعي ضوي اون بليس تاعها اون فاس ليا تما تكون الاضاءه مليحه ونشوف بيان باسكو انا ما نشوفش مليح. دونك كيكون زوج ضواوي تاع ربي وهذا الاصطناعي ولا الاصطناعي نشوف بيان لي برودوي ونشوف روحي بيان يشوف الغوتور كاميرا. سي بور سا نحب نقعد لهنايا اون بليس جو حاجه هكا شابه لي كولور شابين ايتو فوالا سي. سلام البنات، ان شاء الله راكم بيان، ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير. بون لا فيديو تاع اليوم راح تكون على ليبيلاسيون. واش ندير انايا ما روتين تاع ليبيلاسيون بور لو فيزاج لو كور لي زيسيل اي لا زون انتيم. دونك فوالا راح نبريزونتي لكم بليزيور برودوي ونبدل لكم دي كونساي بالك تعرفوهم وكاين بالك اللي ما تعرفوهمش. وفوالا دونك نبداو لا فيديو ديالنا. الوغ الحاجه الاولى اللي لازم تعرفوها سي كو لازم تخيروا لا ميثود اللي نتوما تساعدكم. سما لا ميثود اللي نتوما شفتوا عليها نتيجه. اذا مالفين تنحوا بالغازوار وخرجت عليكم نحوا بالغازوار مالغري كو ما كونسييكمش تنحوا بالغازوار سورتو في لا زون انتيم سي كارثه. ابري طولو تمشوا وتحكوا كي شواده. دونك تستعملوا لا سير. نوريلكم لا سير اللي نستعملها انايا. اذا ما فين تستعملوا لي بوند دو سير نوريلكم ثاني. دونك راني حنسي نقيس كامل لي واش كاين لي مويان اللي تقدروا تنحوا بهم واللي انا نستعملهم سورتو. ونقول لكم كل حاجه علاش نستعملها وين نستعملها ونمد لكم كلكو استيس. دونك قبل ما ديروا ليبيلاسيون ديالكم لازم ديروا ان غوماج من قبل بنهار. زعما حتى فيديو اليوم البارح زعما في الليل ديروا ان غوماج بور لو كور ديالكم. اذا كنتو حديروا لو كور ولا لي زيسيل ولا يديكم ولا كامل ميم لو فيزاج هكاك باش المسامات تاعكم يتفتحوا والشعره غدوه من داك تخرج لكم بسهوله من لا غاسين وما ديرلكمش تهيجات كبيره وما ديرلكمش اللي حبيتو. دونك لازم من الاول تستعملوا ان غوماج بور لو كور ولا بور لو فيزاج باش غدوه من داك شغل توجدوا لابو تاعكم ليبيلاسيون. الوغ الحاجه الاولى نبداو بلو فيزاج ايبيلاسيون فيزاج. انايا واش كنت نستعمل ودوكا واش وليت نستعمل ولا نستعملهم لي دو بلو فيزاج. الوغ الحاجه الاولى لي كونسييكم بها سي كو لازم ديروا تيست قبل ما تستعملوا اي برودوي سورتو في لو فيزاج تاعكم. بالك عندكم اون بو سونسيبل ما تحملش هذاك لو برودوي ولا هذاك الحاجه اللي راكم حتنحوا بها. دونك دائما ديروا تيست في شويه هنايا ولا باش تشوفوا اسكو عندكم الالرجي ولا سما باش فوالا باش ما تهيتش البشره تاعكم. الاولى كاين هادوما لي بوند دو سير تاع لا مارك نير فوالا. يجوا لداخل يجوا دو ساشي هكذايا هاهم ويجوا فيهم دي لانجيت. سماو فوالا يجوا فيهم دي لانجيت ابري ايبيلاسيون بور ابيزي لا بو. تنحوا هذاك الزيت تاع لا سير اللي يقعد لكم يتلاصق في لابو ديالكم. دونك هادوما لي بوند بزاف هايلين تلقاوهم بارتو يديروا 75 الف. انا ديتهم من عند لو ماغازان دي فلاور. دوك نوريلكم كيفاش يجوا لداخل. دونك يجوا هكذايا يجوا صغار. هذه هي الحاجه اللي تسهل لكم ليبيلاسيون باسكو شفت اون فوا وحده كندير لاسير استعملت دارت كونتيتي كبيره وهذيك لا بوند اللي درتها تاع لاسير اللي تنحي لاسير كبيره. دونك كانت تنحي شغل بالسيف هكذايا حتى لابو تاعها قريب ما تنحات معاها. لازم تستعملوا دي بونط صغار سبيسيال فيزاج وجينيرالمون تاع لي فيزاج كامل يجوا هكذايا باش تنحوا بهم الموستاش تنحوا بهم هنايا تنحوا بهم فوق الحواجب ديالكم منا. دونك لازم يكونوا صغار تاع لي فيزاج وجينيرالمون قلت لكم كاع يكونوا في هذا الحجم. دونك هذه الحاجه الاولى اللي نكونسيكم بها هي لا سير. عندهم لا بو سونسيبل ما تخافوش منها باسكو هذه سون بارفان ما فيهاش البارفان. دونك فوالا هذه هي الحاجه الاولى اللي نحي بها في لو فيزاج ديالي. انا ما نحيش كاع لو فيزاج نحي الموستاج وهنا فوق لي سورسيل هذا ما كان باسكو ما عنديش بزاف شعر في لو فيزاج تاعي اون بليس ما يبانش. دونك اذا عندكم شويه وما يبانش ما تنحوهش كامل. دونك فوالا هادوما الاولين اللي كونسييكم بهم عملتو وعلى بالي بالك راكو حد يكون بيزار هما هادوما لي لام. فوالا دوك نخليكم تشوفوهم.
البنات يتباع ان كيت فيه 3 كاين فيه 6. هادوما تلقاوهم عند بي فلاور باسكو ناقصين بزاف، راهم ديسپونيبل عنده فيهم بليزيور كولور. وهادوما يجوا هكذايا سبيسيال بور لو فيزاج. هادوما نحي بهم الموستاش. مي وشنو لازم تعرفوا كيفاش تنحو. ما تنحوش عكس اتجاه الشعر، نحو مع اتجاه الشعر هكذايا. وانا ما ندير مع قبلهم والو، ما نديرش اون كريم ولا ندير رغوه ولا باش نحي، نو سي جوست. وهو ناشف وجهي لازم يكون تري بروبر، لازم يكون بزاف نقي وجهكم وتبداو تنحو هكذايا. اي فريمون ينحيو سوبر بيان، بزاف رابيد. ميم هنايا لي سورسيل ديالي نحي بهم اي ينحو تري بيان، ما يقعدوش شغل الحروشه لهنايا. وكاين اللي قالوا لي بالك ينوض لك الشعر كتر ولا تولي هاد لا زون خضراء ولا كحله ولا نو با دو تو. عندي بريسك 6 موا ولا وانايا نستعمل فيهم اي جادور، ما داروا لي والو. الشعر يطول باش ينوض لي بون، ماشي يطول كيما لاسيغ مي بون ما ينوضليش قوي وما ينوضليش خشين. وهنايا ما كحلت ما والو، راني لاباس بيا. دونك هادوما تري رابيد، تستعملوهم كي تكونوا مزروبين هكذايا. جو بريفير لاسيغ مي كي تكونوا مزروبين هكا وتكونوا لازم تنحوا، هادوما يديروا لافير. وماشي هكا نروحوا لو كورس ما يدينا رجلينا فخاتكم اي تو. كاين 3 ميثود لي مشهورين، هي لاسيغ، كاين لاسيغ شود وكاين لاسيغ فرواد وكاين الغازوار بيان سور ولا كريم ديبيلاتوار. دونك نبداو بلا كريم ديبيلاتوار. انا واش نستعمل؟ انا اللي تعجبني فريمون تيستيت بزاف هاديه تاع بودي ناتور. نستعملها نهار نشوف روحي راني مزروبه وما نقدرش ندير لاسيغ وخلاص، نستعمل لا كريم بزاف هايله. ما تنوضليش الشعر خشين، ما تنوضهوليش زعما يزيد يهيج كتر، كونترير نورمال. ملي كنت صغيره بوكو بلوس ما كنتش نستعمل لاسيغ، كنت نستعمل بوكو بلوس لا كريم ديبيلاتوار، تساعدني تري بيان. دونك هادي تاع بودي ناتور بزاف هايله، سي لا ميور اللي سيتها حتى لدركا سيتهم كامل. مي هادي لا ميور اللي ما ديرليش لاليرجي كي يبدا يخرجوا لي بوال، ما ديرليش الحكه اي تو. دونك فريمون هادي اللي نكونسيكم بها بور لو بري ولا غير اوكين ايدي. نسيي نشوف لو بري اذا لقيتو نحط لكم لهنايا. دونك هادي لا ميور. ابري كاين لا سيغ فرواد. Les meilleures bandes pour l'épilation, bande de cire pour le corps, pour moi, c'est la marque Nair. D'ailleurs, عندي بزاف منهم. هادو ما هضرت لكم عليهم d'ailleurs في la vidéo تاع ماشي les favoris mais je pense les produits à petit prix ولا عفسه هكذايا. هادوما les bandes de cire تاع la marque Nair. دوك نخليكم تشوفوهم. بزاف هايلين. هذه اللي فتحتها وبديت نستعملها. يجوا هكذايا نوريلكم. الوغ يجوا دي بون دو سيغ هكا، يجوا على زوج. دونك تحكوهم بيان بين يديكم باش تسخنوها شويه، ابري تفتحوها على زوج. فوالا ما عندكم دو بوند. هادوما بزاف هايلين. انا نستعملهم في الكويس، نستعملهم في رجليا تحت، في يديا. دايوغ ما نحيش بزاف انا في لي كويس وفي يديا، ما نحيش بزاف، سي غار وين نحي في رجليا. اي فريمون بزاف هايلين، ما يديروا لي ني لاليرجي، ما دير لي حكه ما والو، وينحوا سوبر بيان بزاف براتيك. دوكا كي انا في هادوما نمد لكم ان كونساي باش تعرفوا كيفاش تنحوا البنات. ها هي لا بوند تاع لاسيغ. نتوما كيفاش ديروا كي تسخنوها بين يديكم، كي تحطوا اتجاه الشعر هكذا ديروها في اتجاه الشعر. زعما انا الشعر تاعي راهو هكا رايح داكوغ. وكي تكونوا حتنحوا نحوا عكس اتجاه الشعر، وتمتم ديروا يدكم فوق البلاصه اللي ابيليتو فيها باش ما توجعكمش بزاف وما توليش حمراء. ما تعاودوش تولوا لهذيك لا زون تيبيليوها دو فوا تمتم. روحوا لزون واحده اخرى زعما طلعوا لهنا، ولا كي تكملوا هاد لا بارتي عاودوا جوزوا لا دوزيام فوا على هذيك لا زون باش ما تحمر لكمش بزاف وما ديرلكمش هذاك الحب رقيق. دونك ايفيتيو ديروا دو فوا على فوا، جونغ ديروا دوكا هكا وتنحوا ومن بعد تعاودوا ديروا. خلوا وقت بيناتهم يا لو كان واحد دقيقه قيس ما تكملوا اون زون واحده اخرى، ابري تعاودوا تولوا ليها. اي فريمون بزاف هايلين هادوما، بزاف براتيك.
الوغ دوكا نروحو لاسير شود. ديجا قبل ما نبداو كامل حبيت نمد لكم اون استيس قبل ما تبداو ليبيلاسيون بلا سير شود. دونك باش تيفيتيو شويه الوجع و ميم طون لا سير تحكم بيان لي بوال. دونك قبل ما تبداو ديروا لا سير ديروا لو تالك. دونك جو بريفير ديروا ان تالك بور لي بيبي ماشي ان تالك بارفومي ولا. هدايا انا نستعمل هدايا تاع جونسون. نعمل هاد لو تالك بور بيبي تاع جونسون. دونك ديروه في كامل يدكم ولا رجلكم ولا لي كويس ولا تمشوه بيان تخلوه شويه. ابري تبداو ليبيلاسيون ديالكم سي ميو باش هكا لاسير تحكم بيان الشعره و ميم طون تنقص لكم شويه هذاك الوجع. فريمون هذا ثاني لازم يكون عندكم اذا تيبيليو بلا سير. ابري سا انايا واش نستعمل في لاسير شود. دونك نستعمل انا هادوما لي زاباراي اللي يجوا هكذايا واللي يجوا فيهم لي ريشارج ديالهم. انايا سيت بليزيور هكا، سيت تاع ستار بيل ملاح خلاصو لي برك و تعميم و تاع نير. نورمالمون نير باقيلا نير. دونك انايا اللي راهم عندي هادوما دوكا هادوما لي دو جامي سيتهم تاع لافوكا تاع لي غوز مازال ما سيتهمش كامل مي سيت هاديه تاع لالوي فيرا هايله تنحي سوبر بيان. دونك كيفاش ديروا تبلاسيو قبل هاديه داخل لاباراي جونغ تنحيو الغلاق وديروا الريشارج داخل لاباراي. ابري تبلاسيو هاد لو كابل هنايا فوالا تبلاسيو لو كابل هنا وديروه في لابريز فوالا وتجي فيها حتى واحد العفسه تحطوها فوقها ماهيش عندي عليها باش تقعد تسخن. دونك تخلوا لا سيغ حتى تسخن تري بيان حتى تسخن مليح. على قلت لكم تخلوها حتى تسخن لكم بيان. ابري واش ديروا سيو شوفوا لا تمبيراتور اللي تساعدكم. دونك لازم تيستيو قبل في يدكم شويه هنايا ولا باش تشوفوا اسكو حتحرقكم ولا لا. ماشي تروحوا ديروها ديريكتومون هكاك سخونه باسكو تحرقكم تشوطكم. صارت لي اون فوا استعملتها سخونه شويه دارت لي كاتاستروف في رجليا. دوكا مازال عندي شويه لي سيكاتريس راني معاهم. دونك لازم تكونوا بزاف حذرين كوتي تاع تمبيراتور لازم ما تكونش بزاف سخونه. ابري تجوزوا بها هكذايا في اتجاه الشعره بون زعما نقولوا هكا اتجاه الشعره. ابري تروحوا ديروا لي بوند هادوما اللي يجوا هكذايا تحطوها فوق لاسير وتاني تعاودوا تجوزوها في اتجاه الشعره بليزيور فوا هكا كي تكونوا تنحوا عكس اتجاه الشعر وديروا يدكم فوالا تمتم. و سي لا ميم شوز كيما لا سيغ فرواد البنات ما تعاودوش تجوزوا على البلاصه دو فوا خلوها تريح شويه تقعد شويه. ابري عاودوا ديروا بها اون دوزيام فوا. سما عاودوا نعملوا في ليبيلاسيون تاع لو كور سما رجلينا يدينا ما نكونسيكمش تستعملوا هاد الحاجه في لي كويس. كاين لو غازوار كاين بزاف اللي يستعملوا لي غازوار وتجيهم سورتو ما كاش وحده فينا ما ايبيلاتش بالغازوار هكا كي كانت مزروبه في الصيف ولا في الشتاء ولا عندها عرس غابيدمون هكذايا سي براتيك اي تو. مي ماشي مليح الغازوار باسكو يابيمي لابو. هذه الحاجه الاولى ينوض لكم شعركم خشين يزيد يهيج الشعر. سورتو في البلايص اللي بزاف فراجيل كيما لابو تاع يدينا بزاف حساسه على لابو تاع رجلينا. دونك في رجلينا بوتيتر يجوز مي في يدينا ما انا في جامي نحيت بيديا بالغازوار سورتو لي زيسال. الوغ لا لي زيسال بالغازوار ينوض لكم واحد لي بوال انكرويابل. دونك ايفيتيو البنات تستعملوا الغازوار في او موان تخيروا الغازوار المليح او موان وما تستعملوهش دائما مره في 4 شهور ولا في 5 شهور ولا في 3 شهور كي تكونوا مزروبين فريمون مزروبين استعملوه. دونك انا لي كونسيكم به هادوما تاع فينوس. يجو فيها في لي كوتي هكذايا كشغل صابون كشغل ان برودوي كشغل جلد فوالا. دونك مع هادو ما تحقوش ديروا صابون ولا ديروا ديريكتومون الماء ابري تستعملوهم ديريكتومون تبلاسيوه هنايا فوالا تبلاسيوه. والحاجه المليحه فيه سي كو يبوجي على حساب الاتجاه اللي ديروه فيه نتوما. جوغ يمشي على حساب لابو يجي طري على لابو فوالا يدور يتقلب. هادوما بزاف ملاح مي يديروا سورتو كي يبدا ينوض الشعر ما ياكلكمش بزاف
كيما كتستعملوا غازوار عادي. هو ياكل سي نورمال، مي ماشي كيما تستعملوا غازوار نورمال. دونك هادوما بزاف براتيك، بزاف هايلين، انا عجبوني صافي لونطون ملي ديكوفريتهم. اي فوالا نكونسييكم تسيوهم اذا تستعملوا لو غازوار. نروحوا لي زيسال ولا زون انتيم باسكو براتيكمون سي تقريبا نفس الشيء. دونك انا اللي نستعملها في لي زيسال نستعملها في لا زون انتيم سي لا ميم شوز باسكو بزاف فراجيل هاد لا بارتي ولازم ناخذوا حذرنا فيها كي يكونوا نديروا في ليبيلاسيون. دونك نديروا لا ميم شوز كما درنا مع الاول، نديروا لو غوماج من قبل وكامل كيما مارفين كيما ما نديروا مع كامل لو كور. الوغ دوكا نروحوا لا زون انتيم. بور لا زون انتيم اللي ما يحبوش ينحوا بون الغازوار ما تستعملوش كاع الغازوار في لا زون انتيم ولا في لي زيسال والو شتو والو. دونك اذا نتوما ما تحبوش تستعملوا لا سيغ ولا تقدروا تستعملوا لا كريم ديبيلاتوار احسن 100 مره من الغازوار. دونك جو بريفير تستعملوا لا كريم ديبيلاتوار هذه اذا نتوما ما تحبوش تنحوا بلا سيغ. اذا نتوما تنحوا بلا سيغ، انا لا سيغ ما نحيش بها بزاف. انا لا سيغ ما نستعملهاش بزاف في المايو، بوكو بلوس نستعملها في لي زيسال، مي في المايو نستعملها مي مره في 3 شهور مره في 4 شهور هذا ما كان. واليامات الاخرين ندير بلا كريم ديبيلاتوار بور بو سونسيبل لازم. دونك الحاجه الاولى اللي تقدروا تستعملوها بور لا زون انتيم اسمها لو مايو، لو تور تاع المايو اي تو. كاين هاديه لا سيغ. الوغ هاد لو بو دخلوه كيما راهو الميكرووند، تخلوه يسخن كي يبدا يذوب تبداو ابري كي يسخن بيان هدايا ويذوب تبداو تستعملوا هادوما الحطبات هادوما هكذايا، تدخلوهم وديروهم في البلاصه اللي راكو حتيبيليو فيها. ملي ديروهم في اتجاه الشعر نفس الحاجه وجبدوا عكس اتجاه الشعر. هادوما تنحوهم بيديكم بلا ما تستعملوا لي بوند. الوغ نكونسيكم الحاجه الاولى تبداو باللي لي كوتي هذوك اللي بين لي كويس، ابري تبداو في لو مايو من الفوقه وتجو حاطين بالعقل وتخلوا لي ليفغ هما الاخرين باسكو يوجعوا بزاف. ما كاش منها في المايو ما يوجعكمش ولا كاينه اون سيغ ما توجعش كاع توجع، مي اللي يخف الوجع غير تبداو الوحده زوج 3 4 5 خلاص تمشي يدكم وكلش تجيكم ابري بزاف سهله. وهذه تنحي سوبر بيان، ما ديرش تهيجات لابو ولا الحب ولا اكسيلونت. هاديه انا يا نستعمل هاديه يا نستعمل هادوما. وحاجه ما قلتها لكمش لازم تستعملوا تبداو دي بارتي صغار ماشي ديروا كبيره وتحصلوا بها، ديروا دي بارتي صغار. سينون كاين هادوما تاع فيت سي دي بون دو سير سير فرواد. دوك نخلي لكم تشوفوهم. يجو لداخل شوفوا شحال يجو صغار بزاف براتيك وتجيكم سهله ليبيلاسيون بهم. دونك سي لا ميم شوز تحكوهم بزاف وتفتحوهم على زوج، عندكم دو سير دو بوند دو سير وديروهم مع اتجاه الشعره وتجبدوهم عكس اتجاه الشعره. هادوما بزاف براتيك باسكو صغار، شوفوا قد منهم ماشي كبار ماكوش حد باصيو بهم و اون بليس ينحوا بيان. مي واش لازم حاجه تعرفوها البنات في لا زون انتيم ولا في كامل لو كور، لازم من المهم جدا تعرفوا طول الشعره شحال لازم باش ديروا ليبيلاسيون تاعكم. اذا كانت الشعره فوق ولا اقل من نصف سنتيمتر ماهيش حتنحى، واذا كانت فوق 5 سنتيمتر راهي حتوجعكم بزاف وما تنحيلكمش بيان. دونك دو بريفيرونس تكون سامبل، ماكوش حتقيسوا بيان سور مي ا بو بري نص سنتيمتر. دونك هادوما بزاف براتيك، انا نستعملهم بزاف ميم في لي زيسال نستعملهم وينحوا سوبر بيان. سينون كاين هادوما لي بوند تاع نير مايو اي سيل. دونك هادوما مخدومين حليب جوز الهند. دونك الوغ فيهم داخل دي بون دو سيغ هكذايا كيما راكم تشوفوا. شوفوا تاع المايو قلت لكم توجور وتاع لو فيزاج وتاع لي زيسال يكونوا صغار باسكو في لي زيسال باردون ما نقدروش نستعملوا حاجه بزاف كبيره. مي هادوما بزاف هايلين تاني، هادوما تاع النار فريمون هايلين ينحوا سوبر بيان
كيما قلت لكم توجور تسخنوهم بين يديكم وديروهم وكي هكا صغار يجيكم براتيك. دونك هادوما بزاف هايلين. نتوما راني نوريكم بزاف لي شوا سما لي فافوري ديالي ونتوما خيروا اللي يساعدكم نتوما. دونك هادوما اللي يجوا هكذايا هادوما يديروا 75,000 وقيله وفيهم الداخل فيهم 16 فوالا مكتوبه فيهم 16 بوند كيما هكذا. دونك تكفيكم باش ديروا المايو ديالكم ولي زيسال. هادو اللي وريتهم لكم كامل جينيرالمون تلقاو فيهم دي لانجات هكا صغار تاع نير ولا تاع فيت ولا كامل تلقاو فيهم هكا. هادو معلاش البنات بور هيدراتي لابو مور ليبيلاسيون وثاني باش تنحيو هادوك يبدا لحمكم يتلاصق من لاصيغ جو هذيك اللصقه اللي تخليها لاصيغ باش تنحيو بها مي ما يكفيوش وحدهم ا مون افي باش تابيزيو لابو تاعكم ولا باش تيدغاتيو لابو تاعكم مور ليبيلاسيون باش ما يخرجوكمش بزاف لي روجور او ان ميم طون باش تهدئوا لابو تاعكم وما يخرجلكمش الحب. ابري تمتم غير تنحيو هذيك لابارتي اللي تتلاصق واش تروحوا ديروا روحوا غسلوا لحمكم بماء يكون بارد فوالا باش هكا تهدئوا لابو تاعكم. شلوها بالماء برك ما تستعملوش جل دوش ولا ليبيلاسيون كيما انا نستعمل لويل دو فازلين فوالا ماشي لازم هاد لا مارك كاين بليزيور اي ما طاح. دونك كاين بليزيور مارك شرو لي تساعدكم نتوما. دونك ديروا لويل دو فازلين ودوكا نعطيكم اون استيس اللي ديروها بون ما ديروا لويل دو فازلين باش تيدغاتيو لابو تاعكم بيان ولا ديروا اون كريم هيدراتونت بيو ولا عفسه هكذايا ولا هذاك جونسون زيت جونسون ولا ثاني بزاف هايل دايوغ نحبو اكثر من لويل دو فازلين. اذا تقدروا ديروا هو انا خلاص لي. ابري كي نكملوا هكا تقعدوا واحد الساعه 2 سوايع قسمه تيدغات على لابو تاعكم وخلاص. نروحوا دوكا نديروا اون استيس اللي انا ما فنديرها وبزاف هايله عندي صافي دي زاني وانا نديرها. لازم ديروها ابري ليبيلاسيون تاعكم بواحد 2 سوايع. واش ديروا تحكموا زيت الورد تاني ماشي لازم هاد لا مارك تقدروا تستعملوا اي مارك وتدوا الشب فوالا شب بودر اون بودر هو يتباع عند لي ماغازان كوسميتيك ماشي لازم هاد لا مارك. واش ديروا تدوا هاد الزيت تفرغوها في ان بول صغير وتخلطوا معاها الشب وتخلطوهم بيان حتى يولوك شغل كيما اون بوماد. خلوهم يريحوا واحد سبيعه ابري ديروهم في كامل لو كور ديالكم شغل ديروها كوم اون كريم هيدراتونت ولا خلوهم حتى رغدوا من داك وشلوهم فريمون يرجعوا لكم لابو تاعكم دوس ليس ما يخرج لكمش الحب يغلقوا لكم المسامات باسكو لو الشب يغسيغي لي بور اي او هذا سي ان جور ماسك دو نوي اذا نقدروا نقولوا هدايا الى بيز لابو يدغات لابو اي او ميم طون يبيض لكم لي زون سورتو لا زون انتيم. قلت لكم ماشي لازم هاد لي دو مارك دايوغ انايا ما فنشري مارك واحده اخرى تاع الشب اون بودر مي ما لقيتهاش. بور لي زيسال البنات انا نستعمل هادوما وهادوما فوالا نستعمل يا هادي يا لا كريم ديبيلاتوار مي جينيرالمون ما نستعملش بزاف لا كريم ديبيلاتوار نستعمل يا هادوما لي بوند يا تاع نير باسكو كيما وريت لكم صغار يجوني براتيك باش نحي بهم ينحيو لي سوبر بيان وطول باش نردو لي بوال فوالا البنات. سينا ان شاء الله تكون عجبتكم لا فيديو ان شاء الله نكون عاونتكم ان شاء الله نكون فدتكم ديت لكم قد ما نقدر بسطت لكم الامور ومديت لكم لي برودوي اللي نحبهم انا واللي استعملتهم انايا ودي كونساي اللي انا سيتهم ثاني. دونك جيسبر يعجبوكم نقول لكم تهلا في روحكم نحبكم باي باي.